اذهب إلى الكوفة وانتظرني هناك. اذهب. أريد أن أدخل إلى الكوفة متنكرا. حرائر. سجاد ناس من الهند، تعالوا واشتروا. حرائر. سجاد تعالوا واشتروا. سجاد. حرائر. كم ثمنها يا رجل؟ لا غالية. لا ليست غالية. كما ترى يا ابن عقيل إننا عند قولنا، فقد كتبنا لأبي عبد الله ودعوناه لإمامتنا، ولكن للأسف الشديد لم يحدث شيء إطلاقا. كان ينتظر رسالتي الأخيرة ليعلم هل ما زلتم على العهد أم لا. ألم نكن؟ إنني أقول إن الرجل يمتحن عند الشدائد. ترى من الذي يهرب من الموت؟ قلنا يأتي أبو عبد الله فنفرح جميعا بمجيئه، ولكنك تتحدث عن الموت يا حبيب. أعرف أنه مر جدا. إذا تحدث عن الحياة، فذلك أجمل. ليس حيث يلقي ظلم يزيد بظلاله. يزيد؟ إننا انقطعنا عنه. أولسنا نحن الذين دعونا أبا عبد الله؟ هيا أجب يا حبيب. قل له يا ابن عقيل إنك رأيت رسائلنا. قلت إن الرجل يمتحن عند الشدائد. ترى من هناك؟ شبث، أراك مضطربا. السلام عليكم. ما بك يا شبث؟ عبيد الله، قل ماذا حدث؟ سوف يأتي إلى الكوفة ومعه أمر الولاية من يزيد. إنه كما قال عبد الله بن مسلم. إنني لا أفهم. أنا أفهم يا يزيد. تحدث أيها الأخ. قلت أنه أصبح واليا للكوفة. متى سمعت ذلك؟ متى سيصل إلى الكوفة؟ تحدث يا رجل. لماذا سكت؟ غلامي جاء من البصرة ويقول إن عبيد الله ضرب عنق مبعوث الإمام، وهو الآن في طريقه إلى الكوفة مع شريك بن الأعور يا رجال. شريك بن الأعور؟ لماذا؟ لماذا هؤلاء؟ أما لماذا فالأمر واضح يا قيس.
إبقاء هؤلاء القوم في البصرة هذا يعني تسليم البصرة لمحبي الإمام. يعرف عبيد الله ذلك جيدا. أما الآن ماذا نفعل؟ الأمر واضح، نهجم على القصر. القصر؟ نعم، القصر. اسمعوا، قبل أن يقدم عبيد الله نستولي عليه. أنا أعترض. لماذا؟ لماذا؟ إن النعمان بن بشير قد أقفل أبواب القصر وهو يختبئ في زواياه المظلمة. إن حراسه لا يزيدون عن 10 أشخاص. هذا العمل ليس صعبا. إنني أوافق ابن الحارث على موقفه. هذا العمل يعني الثورة على الحكومة. الحكومة؟ أية حكومة؟ حكومة يزيد؟ إذن أخبروني، لماذا دعونا الإمام؟ حسنا، دعونا الحسين ليكون لنا إماما لأننا نحن من طلبنا ذلك. لا بد من المشورة. قل يا ابن عقيل، هل نهجم على القصر؟ كنت أنتظر وصول أبي عبد الله، ولكن... وأنا أيضا أقول ما يقوله ابن عقيل، ننتظر حتى يصل أبو عبد الله. ما رأيكم؟ إنني أرسلت قيس بن المسهر حديثا ولم يصل الحجاز بعد، وسيمضي وقت حتى وصول الإمام. قل يا ابن عقيل، هل نخبر أصحابنا؟ لا. إن النعمان بن بشير والي يزيد، وأنتم رفضتم ابن معاوية، أليس كذلك؟ إذن علينا أن نطرده. ليس قبل أن يصل أبو عبد الله. أليس ابن عقيل رسول أبي عبد الله؟ حسنا، إذا جلسنا في القصر ولم يرضى الإمام بذلك، ما الذي سنفعله عندئذ؟ إن الهدوء الآن مستتب، وإذا قمنا بضرب النعمان قبل أن يصل الإمام ستمتلئ أرجاء الكوفة بجيش الشام الزاحف نحونا بكل قوة. لذا الأفضل أن نبقى حتى يصل الإمام. يا حجار، قل لي أرجوك، كم سيرسل يزيد من الجيش؟ 1000 شخص؟ 2000؟ كم؟ لقد بايع ابن عقيل 18,000 رجل. ومع ذلك يبقى هناك فرق، لأنه لا يهم أبدا إن كان الإمام الحسين هو قائد الأصحاب أو أنا أو ربما أنت. أرى أنه من الأفضل لنا أن ننتظر. القصر تحت تصرفنا ونستطيع الجلوس فيه متى نشاء. يا ابن عوسجة، ليستعد أصحابنا الآن لوضع كلمة سر بيننا وبينهم، فإذا دعوناهم قاموا ثائرين. أرجوكم اتركوني هنا. إنكم ما تريان ما بي، وأنني أضعف من أن أتحمل عناء السفر. اتركوني واذهبوا، اتركوني. وقولوا لعبيد الله ليست لي القدرة على الحراك من هنا. ماذا تقول يا ابن الأحور؟ هل تبقى في هذه الصحراء القاحلة؟ فليبقى معي أحدكم. يا أخي، إن عبيد الله لا يحتمل التأخير أو الانتظار. انظر، إنه مهران غلام عبيد الله يأتي نحونا. أصغيا إلي جيدا. أعتقد أن مرضي سيعود علينا بالنفع. اصبروا وسترون. اصبروا. لماذا تأخرتم؟ كما ترى، شريك مريض. إنه لا يتحمل هذا الحر. الأمير ينتظركم. قل له إن شريكا تخلف عن السفر. حسنا. أكمل يا شريك. إن عبيد الله والإمام كل في طريقه إلى الكوفة.
لذا علينا أن نؤخر عبيد الله ليسبقه الإمام. فكرة جيدة شريك. نعم، ليت أن مرضي يؤخره. يا ابن الأعور، قالوا لي إنك منهك. نعم. أتريد مخالفة الأوامر بمرضك هذا؟ هيا أجبني. هذا الجسم المتعب لا يحتمل السفر، ولكن هذان بقيا معي ليهتما بأمري. هذا كل شيء. لقد صدقت، فقد تركوك لي، إذن ابقى. وأنتما ابقيا معه والغلام، فالهواء حار. ابقوا في الخيمة نهارا وتحركوا في الليل، ونحن ذاهبون. افتحوا الباب. من أنتم؟ ما الأمر؟ اذهب اذهب. افتحوا الباب، افتحوا الباب أيها الحراس، افتحوا الباب. لا يا أبا عبد الله، عد، ارجع. هل تريد من يزيد أن يقتلني؟ قلت افتح. قل لهم أن يفتحوا الباب بسرعة. جيش يزيد في الطريق، إنهم جاءوا لكي يقتلوك. ألا تسمع يا نعمان؟ إنهم قادمون ورائي. هربت بحيل شتى حتى وصلت إلى هنا. سيقتلونني. افتح. يقتلونك؟ لقد دعوك. دعوني؟ من دعاني؟ أهل الكوفة، إنني أعلم عن رسائلهم. ألم تصل إليكم في الحجاز؟ أي رسائل يا رجل؟ إنني قادم من البصرة. افتح. من البصرة؟ لكن من أنت يا رجل؟ ألم تعرفني؟ تقدم لأرى من أنت. أنا عبيد الله ابن زياد. هل عرفتني؟ عبيد الله ابن زياد؟ أعوذ بالله يا ابن العم، ماذا تفعل هنا في الكوفة؟
إذا مرهم ليفتحوا لي الباب هيا وبسرعة. افتحوا الباب، افتحوا الباب. ليغفر لي الله، إنه عبيد الله بن زياد. افتحوا الباب. تصور الناس أنني الحسين بن علي. كانوا يرقدون أمامي وراء حبيب، لكنهم ما إن عرفوا حين أزحت قناعي حتى قاموا برمي بالحجارة. لم تقل ماذا تفعل في الكوفة يا عبيد الله؟ جئت أرسلك إلى الشام تنفيذا لأوامر يزيد. اقرأ. منذ الليلة لم تعد واليا على الكوفة يا نعمان، هكذا. أما الآن حدثوني بصراحة وبالتفصيل عن محبي الحسين بن علي. إنهم كثيرون وأكبرهم هانئ بن عروة. يرحم الله زيادا، لقد ترك القضية لابنه لينهيها. لم أفهم يا شمر، كن صريحا. قتل أبوك جميع أتباعهم وأبقى على هانئ وابنه، وأنا أقول لو فعل ذلك لما كانت هناك قضية. لقد جئت من أجل ذلك يا ابن ذي الجوشن. أين ابن عقيل؟ حتى الأمس كان في دار المختار بن أبي عبيد، أما اليوم فلا أعلم. يزيد قال أعثر عليه واقتل، وأنا سأفعل ذلك. كم عددكم في هذا القصر؟ عددنا في القصر مع الحرس ربما 12 شخصا. وأنا ليس معي سوى هؤلاء الحراس فقط. إن لكل واحد منا عشيرة. سأحاول أن أدعو الجميع، ولكن إن أكثر القبائل تميل إلى ابن عقيل، ويجب علينا إبعادهم عنه. سيرى ابن عقيل. إنه لا يعرف جنودي في الكوفة. لقد دبرت أمرا لكي يقع مسلم في قبضتي. قلت إن كبير جماعته هو هانئ. شريك بن الأعور جاء معي من البصرة، كان مريضا وتخلف في الطريق. عندما يصل اعملوا جاهدين على أن ينزل عند هانئ. حرائر حرائر سجاد حرائر سجاد قريش حرائر تعالوا واشتروا حرائر حرائر هيا هيا تعالوا
ميشا اقترب اقترب قراير. هيا هيا قماش. اقترب اجمل انواع القماش. تعالوا قراير من الهند. فخار رجال رجال قماش حراير. هيا تعالوا وشاهدوا. السلام عليكم. وعليكم السلام. لست كوفيا صحيح؟ كلا، إنني من الشام. أنا مولى لذي الكلاع. وقد أنعم الله علي بحب أهل البيت. وقد بلغني قدوم رجل من قبل الحسين. أنا معي 3000 دينار يا أخي. أريد أن ألقى مبعوث الحسين. سأسلمه المال. أريد من يدلني عليه. تسألني؟ هل ساعدتني يا أخي؟ قلت إنك قادم من الشام؟ أيام كثيرة وأنا أبحث، لقد انتابني اليأس. فإذا لم أجد مبعوث أبي عبد الله وجب علي أن أعود بما أحمل إلى الشام مجددا. فخار رجال رجال قماش حراير. هيا تعالوا وشاهدوا. شكرا، شكرا جزيلا. هانئ، كان أملي في رؤيتك، ولكن ليس بالحال التي أنا عليها. حللت سهلا يا شريك، وقد جئت في وقتك. وإن ابن عقيل قد تفاءل بمجيئك إلينا. إن استطعت أن أسلم الآن فإني سأكون معكم. هذا كل ما أتمناه. ستعيش بإذن الله يا أخي شريك، ستعيش. ستكون مشيئة الله. أعلم أن عبيد الله سيعودني قريبا. لدي فكرة، لو رضيت بها ستقع الكوفة بين يديك. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. سمع الله لمن حمده.
إن الذي تبحث عنه هو ذلك القائم هناك. من ذاك؟ إنني لا أعرفه. إنه مسلم بن عوسج من بني أسد. هكذا إذن. انتظره هنا إلى أن ينتهي من صلاته. هل أنت ذاهب؟ إن أردت لقاء ابن عقيل فمسلم بن عوسج سيدلك عليه. هل من شيء آخر؟ سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله. السلام عليك يا أخي. الحمد لله. وعليك السلام يا أخي. إن قتل عبيد الله فريضة، أما قتل الضيف فلا. لم أرى رجلا أخبث منه في كل حياتي التي عشتها. يا ابن عقيل، اقتله، اقتله انتقاما لكل المسلمين الذين قتلهم. إنه يأتي لعيادتك يا شريك حتى يتأكد من موتي أم لا. هانئ، قتل هذه الجرثومة ليس خطيئة. اقتله يا ابن عقيل، قف وراء الستار، وإذا طلبت ماء لأشرب أخرج فورا واقتله. أتسمع أقدام خيل قادمة؟ أعتقد أنه عبيد الله. إنه هو عبيد الله. أتى لوحده؟ كلا. هيا اختبئ يا ابن عقيل وافعل ما طلبته منك. ما بك؟ هيا، لما لا تتوارى وراء هذا الستار؟ هيا اختبئ. هيا اختبئ هنا يا ابن عقيل. أين هو المريض البصري؟ إنني هنا في بيت هانئ وبين يدي رب رؤوف. السلام عليك. وأنت يا شريك؟ سلام. مرحبا بك يا أمير. على الرغم من أن بيوت الفقراء لا تشبه قصر الإمارة أبدا. كنت أنتظر أن تأتوا لزيارتي، فقد جئت إلى مدينتكم. ولكن ليس كغريب، فالكوفة كلها بيدك الآن أيها الأمير. طلبت أن ينزل شريك في بيتك، وقد حصل. حسنا يا ابن الأعور، كيف أنت اليوم؟ شكرا. أفضل من الأمس. لا يوجد طبيب في الكوفة كي يعالجك يا شريك. يا ابن الأعور، إنني أعلم أنك مرتاح هنا في بيت هانئ. إنكما صديقان حميمان. صحيح، منذ سنوات وأنا أتمنى هذه الأيام. أنا وهانئ بن عروة صديقان منذ سنوات. هانئ، ليتك تطلب لي قليلا من الماء لأني عطشان. إني عطشان يا هانئ. هانئ، إني عطشان. إن الجرة خالية ويجب أن أملأها من البئر. إن عطشك من السفر الطويل الذي قمت به. كان يوما حارا، رغم أنك عبرت الصحراء خلال الليل. أشعر بالعطش. ألا يوجد أحد في هذا البيت يسقيني شربة ماء؟ إنني عطشان. يا ابن الأعور، لقد قال هانئ الجرة خالية من الماء.
جرعة واحدة، جرعة، ولو أدت إلى مقتلي في هذه الساعة. إنه يهذي. إنني عطشان. عطشان. علينا أن نغادر المكان إلى القصر. عطشان. صدقت، إنه ليس بخير، فلنذهب. جرعة. حالته سيئة، إنه يهذي. ربما استطعت أن أجد له طبيبا فأرسله إليك يا هانئ. لقد طار العصفور من القفص. لقد كان بين يديك يا ابن عقيل، لماذا تركته يذهب؟ اعذرني يا شريك، ما كنت أستطيع. لكن عبيد الله عدونا. أعلم، ولكني رغم ذلك لم أستطع. عبيد الله كان ضيف هانئ، وإن أهل بيت لا نجوز قتل الضيف. هل ذهب؟ نعم، لقد ذهب هانئ. هناك رجل في الخارج. يقول ابن عوسج إن رجلا من البادية جاء برسالة و3,000 دينار لشراء الأسلحة لجماعتنا. رجل من البادية؟ حسنا، فليدخل. ادخل. السلام عليكم. وعليك السلام. والله لقد أرادوا قتلك، عرفت ذلك منذ الوهلة الأولى، صدقني. كلا يا مهران، لا أصدق. لقد انصرف أبي عن قتل أبيه، فكيف يقتلني في بيته؟ ربما كان لا يريد. أما شريك فنعم أيها الأمير، لقد اصطنع الهذيان، صدقني. كان رمزا بينه وبين الذي اختبأ خلف الستارة. أيها الأمير. من كان يا مهران؟ أيها الأمير. لا أعلم. ها أيها التميمي، ماذا لديك؟ في صدري شوق لما وجدت، وعلى لساني 1000 كلام، وكلام يعجب الأمير. هل وجدته؟ نعم وجدته. أين كان؟ في المكان الذي كان فيه الأمير، في بيت هانئ. لا أصدق. لماذا لا تصدق؟ أليس هانئ من شيعة الحسين وابن عقيل مبعوث أبي عبد الله؟ من رجال الكوفة في القصر؟ محمد بن الأشعث وأسماء بن خارجة. أرسلهم إلى بيت هانئ وقل له إنني أرغب في رؤيته في الحال، وابعث من يأتيني بالقاضي شريح قاضي قضاة الكوفة. اذهب. سيدي الأمير، قاضي قضاة الكوفة هنا. فليدخل.
أهلا بك يا شريح. أدن مني. وأنت يا مهران اذهب. أعرف أنك لا تزال على بيعتك ليزيد، ولكن يوجد الكثير ممن نقضوا عهدهم في الكوفة، فما تقول يا شريح؟ أنا؟ ماذا أستطيع أن أقول؟ إن سني وصلت إلى 70، فقير وعائلتي كبيرة جدا. لقد حملوني منصب قاضي القضاة وأنا مريض. لماذا لم تخبرني يا شريح؟ وهل يكون القاضي فقيرا؟ وكيف أخبرك؟ وأنت في البصرة وهنا في الكوفة النعمان بن بشير. أما الآن فأنا أمير الكوفة. اجلس يا شريح. خذ، لن تكون فقيرا بعد الآن. أنت تعرف جيدا أن عددا من الكوفيين قد نقضوا بيعة الخليفة ثم مالوا إلى الحسين. شريح، إنك من الزهاد ويعتمد عليك في الكوفة، وأريدك إلى جانب الخليفة. اعفني أيها الأمير، سأبقى مع الخليفة، أما أن أكسب عداء الناس فهذا غير معقول. أي الناس؟ إنهم عبيد للخليفة. أليسوا عبيد الله؟ أليس الخليفة هو يزيد بن معاوية وهو صاحب الأمر؟ أنا معك يا شريح. والحسين إنه سبط رسول الله، لكنه ليس خليفة. الخليفة نائب الرسول، وأولئك الذين لا يقبلون بيعته مرتدون عن بيعة الله وبيعة رسوله. خذ يا شريح، إنك فقير وصاحب عيال، وهذا هو حقك. إن الناس يصدقونك. تحدث يا شريح، تحدث عن بيعة يزيد وعن تدينه وعطاياه وأيضا عن عدالته. ما أكلت إلا حلالا، والآن كل هذه الأكياس من الدنانير. ما يهبه الخليفة أكثر حلالا من حليب الأم. إنك قاضي القضاة وتعلم الفقه، كيف تشك يا شريح بنظافة ما يهبه لك الخليفة؟ أنا لا أشك. إذن خذه يا شريح. إن يزيدا ليس فقيرا وليس بخيلا، وهو إنما يعطيك من عطايا الله له. من بيت المال؟ لا سمح الله، إنه يعطي من ماله. إذن قارن سخاء يزيد برجل كان يطفئ المصباح عندما يتحدث إليك، لكي لا يذهب زيت بيت المال هدرا. ما فائدة بيت المال يا شريح؟ وقاضي قضاة المدينة وهو أنت ينام جائعا، أليس كذلك؟ ومع ذلك أنت ترى أن يزيدا لا يمنح من بيت المال أبدا. لقد أرسلت خلف هانئ ابن عروة. هانئ؟ لن يأتي إلى بيتك يا أمير. محمد بن الأشعث قال كذلك. قلت أعطوه الأمان لكي يأتي إلي. لقد أعد لاغتيالنا وأصبح ملجأ لعدونا. أتدري ما أريد منك يا شريح؟